هل تذكر الوعدين الكبيرين اللذين قطعهما الرب لإبراهيم؟ فقد قال الله أولاً: فأجعلك أمة عظيمة. وقد حفظ الله وعده، فقد ولد إبراهيم إسحاق، وولد إسحاق يعقوب، وولد يعقوب 12 ابنا صاروا لاحقا أسباط أي قبائل إسرائيل 12. وقال الله أيضا لإبراهيم: وتتبارك فيك جميع قبائل الأرض. كان الله مزمعا أن يحفظ هذا الجزء من وعده أيضا، فمن خلال معاملاته مع هذا الشعب الخاص والمتمرد غالبا أراد أن يبين لجميع الناس على الأرض حقيقته وطريقة مجيء الخطاة إليه. وعندما كان الله يحمي هذا الشعب كان يحمي خططه لمباركتنا أنا وأنت. فمن هذه الأمة سيأتي الأنبياء والأسفار المقدسة والمخلص الموعود. وهكذا كانت خطة الله السرية تمضي قدما. وفي نحو سنة 1500 قبل الميلاد دعا الله موسى وهو من نسل إبراهيم ليكون نبيا له. كتب موسى أول 5 أسفار في الكتاب المقدس. كذلك استخدم الله موسى لتحرير نسل إبراهيم أي نحو 3 ملايين شخص من عبودية دامت 400 سنة. وقد قادهم الله نفسه عبر الصحراء القاسية بسحابة في النهار لتوفير الظل، وبعمود نار في الليل لتوفير النور. وبذراعه القديرة فتح الله أمامهم طريقا للنجاة عبر البحر الأحمر، وأعطاهم الخبز من السماء والماء من صخرة، وجاء بهم إلى جبل سيناء. وعند سفح الجبل قال الله لشعبه: وأنتم تكونون لي مملكة كهنة وأمة مقدسة. لقد أراد الله لهذه الأمة أن تكون مقدسة، أي أن تفرز له وتكون مميزة عن الأمم المحيطة بها. ولكن الشعب لم يفهم معنى القداسة، ولم يروا أنفسهم خطاة عاجزين. ظنوا أنهم سيتمكنون من كسب رضا الله بطريقة ما، ولكي يعلمهم الرب درسا عن غضبه الشديد على الخطية جاءهم بدخان وزلزلة وصوت بوق. وكان جبل سيناء كله يدخن من أجل أن الرب نزل عليه بالنار، وصعد دخانه كدخان الأتون، وارتجف كل الجبل جدا، فكان صوت البوق يزداد اشتدادا جدا، وموسى يتكلم والله يجيبه بصوت. ومع أن الله أعطى آدم وصية واحدة، فإنه كان مزمعا أن يعطي هذه الأمة 10 وصايا. كان أغلبية الشعب يظنون أنهم يصلحون لأن يكونوا شعب الله، لذلك فقد أعطاهم الله 10 وصايا. أولا من خلال صوته وكلماته من على جبل سيناء، ثم من خلال لوحين حجريين. والآن لنقرأ الوصايا 10. أولا: لا يكن لك آلهة أخرى أمامي. ثانيا: لا تصنع لك تمثالا منحوتا، لأني أنا الرب إلهك. ثالثا: لا تنطق باسم الرب إلهك باطلا. رابعا: اذكر يوم السبت لتقدسه. خامسا: أكرم أباك وأمك. سادسا: لا تقتل. سابعا: لا تزني. ثامنا: لا تسرق. تاسعا: لا تشهد على قريبك شهادة زور. عاشرا: لا تشتهي امرأة قريبك ولا شيئا مما لقريبك. وقد أوصى الله موسى بوجوب طاعتهم التامة لهذه الوصايا 10. ملعون من لا يقيم كلمات هذا الناموس ليعمل بها.
كيف كان شعور الشعب عندما سمعوا هذه الوصايا العشر؟ هل تظن أنهم ظلوا واثقين من صلاحهم؟ وماذا عنك؟ هل تظن أن صلاحك يؤهلك للعيش في مملكة الله الكاملة؟ اقرأ مرة أخرى الوصية الأولى: لا يكن لك آلهة أخرى أمامي. هل تضع الله في المقام الأول دائما؟ إذا أجبت بلا فقد فشلت في تطبيق هذه الوصية. اقرأ الوصية الخامسة: أكرم أباك وأمك. إذا عصيت أحد والديك يوما ما فإنك مذنب أمام الله. والآن اقرأ الوصية الثامنة: لا تسرق. إذا سبق لك أن أخذت شيئا ليس لك أو غششت في الامتحان فقد كسرت هذه الوصية. هل سبق لك أن كذبت؟ إذن أنت لم تطع الوصية التاسعة. الوصية الأخيرة تخبرنا أنه من الخطأ أن نرغب في الحصول على أي شيء يخص الآخرين. إن الله يرى الخطية في قلوبنا. كم عدد الخطايا التي كانت سببا في إفساد علاقة آدم وحواء بالله؟ خطية واحدة فقط، وما يزال معيار الله الكامل كما هو، لأن من حفظ كل الناموس وإنما عثر في واحدة فقد صار مجرما في الكل. إن الله قدوس ولا يمكنه أن يتغاضى عن الخطية. ولتوضيح الأمر، أيمكنك مشاركة غرفتك مع جثة أو حيوان ميت؟ هذه هي نظرة الله إلى خطايانا. فكما أن رش العطر على جثة متعفنة لا يطهر الغرفة، فإن كل الطقوس الدينية لا تستطيع أن تطهر قلوبنا. وكما أن المرآة تريني الأوساخ التي على وجهي، فإن شريعة الله تريني الخطايا التي في قلبي. وكما أن المرآة لا تستطيع أن تنظف وجهي، لا يمكن للوصايا العشر أن تطهر قلبي، لأنه بأعمال الناموس كل ذي جسد لا يتبرر أمامه، لأن بالناموس معرفة الخطية. أيا كانت ثقتنا في صلاحنا فإنه لا يؤهلنا للعيش مع الله في السماء، فنحن في حاجة إلى مخلص. أعطت الوصايا العشر الأمة الجديدة معياراً واضحاً للصواب والخطأ. كان هذا شيئاً جيداً، لكن شريعة الله جلبت خبراً سيئاً أيضاً، فقد أظهرت للناس أنهم يعانون مشكلة خطيرة، فبسبب خطاياهم عليهم أن يموتوا وينفصلوا عن الله. ولكن الخبر السار كان هو أن الله يقبل دماء الحملان والثيران والتيوس والحمام لتغطية خطاياهم. لذلك في اليوم نفسه الذي أرعد فيه صوت الله بالوصايا العشر، قال الله لموسى: مذبحا من تراب تصنع لي وتذبح عليه محرقاتك. أترى موسى يضع يده على رأس الحمل؟ وهل ترى الناس يمدون أيديهم نحو الحمل؟ ولأنهم كانوا يؤمنون بالله وبطريقته في غفران خطاياهم، كانت خطاياهم توضع على الحمل البريء، ثم كان الحمل يذبح على المذبح، وكان الدم المسفوك يغطي خطايا الشعب. بعد ذلك كان الحمل المذبوح يحرق إلى أن يصير رمادا، وكان الرماد يبين للشعب ما فعله الله بتلك الخطايا، فقد غفرت خطاياهم. ولكن هذا النظام القائم على تقديم دماء الحيوانات لغفران الخطايا كان مجرد صورة لما يريده الله حقا. كانت الذبائح في نظام العهد القديم تقدم المرة تلو المرة وسنة بعد سنة، ولكنها لم تكن قادرة على تطهير العابدين. ولو كانوا قادرين على تطهير أنفسهم للتمام لما احتاجوا إلى الذبائح، لأنهم سيكونون قد تطهروا مرة واحدة إلى الأبد، ولأن شعورهم بالذنب سيتلاشى. ولكن ما حدث هو العكس، فمن خلال تقديم الذبائح بصورة متكررة كل سنة كان العابدون يتذكرون خطاياهم، فمن المستحيل أن يزيل دم الثيران والتيوس خطايا الناس، فالحيوانات لم تخلق على صورة الله. كذلك فإن قيمة الحمل لا تساوي قيمة الإنسان.
فكما أنك لا تستطيع أن تعطي لعبة صغيرة على شكل سيارة إلى بائع السيارات كدفعة مقدمة عن سيارة حقيقية، فإن دم الحمل لا يمكن أن يدفع الثمن الكبير الذي يطالب به ناموس الخطية والموت. لذلك كانت هناك حاجة إلى ذبيحة أفضل. بينما لم تكن الذبائح الحيوانية قادرة على سد دين خطية العالم، لكنها أعطت الخطاة صورة عن الشخص القادر على ذلك. مع اقتراب موعد مجيء المخلص أكثر فأكثر، أوصى الله أنبياءه بأن يكتبوا نبوءات عن هذا المسيا الملك. وإليك عددا من هذه الوعود القديمة: هل عذراء تحبل وتلد ابنا؟ أما أنت يا بيت لحم فمنك يخرج لي الذي يكون متسلطا، ومخارجه منذ القديم، منذ أيام الأزل، لأنه يولد لنا ولد ونعطى ابنا، ويدعى اسمه إلها قديرا، أبا أبديا، رئيس السلام. هو ذا إلهكم يأتي ويخلصكم، حينئذ تتفقع عيون العمي وآذان الصم تتفتح، حينئذ يقفز الأعرج كالإيل، كشاة تساق إلى الذبح. ثقبوا يدي ورجلي. إن المخلص الموعود آت، ولكن متى؟ ومن سيكون؟ وكيف ستتحقق هذه النبوءات؟